زار زار، اش غادي نقول لك اخويا؟ هو قندل في le 27، mais هما déclaراوها في le 29. هذه الاولى لما على بالكش بها، هو قندل في le 27 و déclaراوها في 29، حتى رتبوا الامور وسقموا صوالحهم وسقموا معينهم. هذه الاولى. الزوجة دا حقه تاع البيكوره الموسميه، خاطر كاين بكري كنا نعيطوا لها احنا في الدوار، نعيطوا لها الفصده، تطعيم. عقلنا التطعيم، ال vaccin اللي كانوا يديروها لنا، ال vaccin بكري حنا نعيطوا لها في تخمات، كنا نعيطوا لها الفصده. وروح من هي هيا، روح تلاقى بالفريق تاوعه، l'équipe اللي كان لقى بزاف يقالعوا له تما، لقى العربي بالخير، لقى العماري، لقى القايد، لقى بزاف حبابة وبني عمه وصحاب، لقى بزاف. ولطفي خرات عليك لطفي وليد نزار، خرات عليك يا ماتو تسمع خبرك. وقال لك انا خاطيني، ماشي انا اللي نقول، الناس راهي تهدر، الناس راهي تهدر والهضره راهي تمشي في الاسواق. راهم يقولوا واحد السيد يعيطوا له واحد ال jeune يعيطوا له شفيق، وبويه militaire، militaire وحاكم كاع l'armée تاع الجزائر. هذا شفيق يا خوتي عايش في باري. راهم يقولوا الهضرة راهي تدور في القهاوي. راهم يقولوا باللي راهم جابدينها في واحد ال dossier، وراهم يقولوا في فيفري غادي تطرطق الرمانه، شهر فيفري. ما تبدوهاش عليا هاد الهضرة، هاد الهضرة ما تردوهاش عليا. هضره تدور في القهاوي، في قهاوي فرنسا. واخا نحط حطبه واحدة اخرى. اييه شو ندور لكم الكاميرا، نزيد نحط حطبه، شوفوا باش تزيد شحال مليح مليح. ايوا الله، ايوا ها زدت حطبه، خليها تزيد شحال. كما قال الشاعر خالد في كلامها، تقدي لا بغات تقدي، يا راهي قاديه هادي قاديه ساعة سي يوسف. وراهم يقولوا واحد الهضرة ثاني راهي تدور في الاسواق اخاوتي، شفت سمعتها في واحد الوعده، وعده تاع سيدي بوتخيل تاع عين صفراء. سمعت في واحد الوعده يهضروا، ماشي خويا سيرو، سمعت في واحد الوعده يهضروا قال لك كوجاك راه في المرحلة الاخيرة، راه في ال stage التالي تاع ال cancer. سمعت واحد الحمداوي يهضر في هاد الهضرة، واحد القندوز. الله راه في ال stage وسمعنا ثاني واحد الهضرة هي الدور، قال لك والحاج الجدارميه اللي حاكم الجدارميه، طويل هذاك، طويل القايمة، طويل بلا خصلة. راك داير كاش واحد يعسني من جماعتك والحاج هنا، كاش ما نهضر عليك كلمة يوصلها لك. Thank you شاباريتا، gracias. وبغيت نزيد نقول لك يا بن خنزيره، جحش الدولة العميقة، وزعما تقول لهم راني في جزيرة الواقواق، وخطرة تقول لهم راني في جزيرة البهاماس، وخطرة قاعد انا نخبرك وين راك، راك في تشيك، راك حدا زغمتي صحيح.